كيف دايرين؟ بعدا بخير؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير ولا خير والاحوال ديالكم مزيانه. المهم هذا هو نهاري كيفاش داز. كانت اليوم الشتيوه تبارك الله ما شاء الله، صبات الشتيوه ايوا ورات شوية، والله ينزل علينا العفو والله يرحمنا ايوا حيد علينا هاد الاسعار وهاد الغلا يا ربي. ايوا هادشي. المهم نتوما كي دايرين؟ بخير عليكم، الله يحفظكم والله يسعدكم والله يعطيكم ما نويتو. كتفرحوني على ديك les commentaires وال partage ديالكم les abonnés، الله يحفظكم البنات والله يسهل عليكم. ايوا هنا كان الصباح وكانت الشتيوه صابحه كتصب الرعد وعجبني الجو وقلت نصور لكم تشوفوا معايا. شوفوا هاد ولد اختي راه مسطر كيغني ويشطح في الشتا. ايوا شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله، واخا فات عليه الحال. المهم بعدا فرحنا شوية شوفوا ولد اختي شو السنان مسكين كيقول لكم ديروا abonner لخالتي و j'aime و commentaire. بغا يقول ديروا abonner، قال ديروا abonnement ما سكداش. هادي بنت اختي الفطيطيحه ياسمين كتعوج كتقول لكم ديروا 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 like ديروا like. ايوا الحبابات ديالي هنا كنا وجدنا غدا، كانوا عندنا شي ضياف عزاز. ايوا وجدنا لهم الغدا والسفه، ايوا غا على قد الحال وصافي. المهم يقبلوا علينا وزاز علينا هاد الناس بزاف، بنت عمتي وراجلها. ايوا مساكن الله يحفظهم والله يسهل عليهم ويعطيهم ما كيتمناو حتى هما. ايوا كانوا منسينا مساكن مشاو. انا اختي كتقرط في الدلع وانا كنصور فيها كنقول لها مزيان وريني الطريقة كيفاش كتقردي. ايوا هاد الشيء اللي كاين البنات، هذا هو نهاري كيفاش داز. المهم فقت وفطرت ودرنا الغدا للناس، هادشي اللي كاين. كانت حلوة الدلاعه زوينة فنه فنه. البنات اللي كتوحم تسمح ليا والله العظيم ما كرهتش كون نذوقكم كاملين، اللي كتوحم تسمح ليا. ايوا شوف يا اختي هنا كنغسل في الماعن غا بوحدي، غتغدا وتسلو. مشاو جلسوا نعسوا وانا عطاوني الماعن نغسل فيهم، الرام ديال الماعن. عارفين ملي كيكونوا الناس كيكون الروينه. ايوا كنغسل غا بوحديتي، ولكن بنت اختي مسكينه حتى هي عاوناتني شطبات وانا غسلت الماعن، ماشي مشكل. المهم بعدا نتعاونوا صافي. نزيد القدام. يلا تبارك الله على الشتيوه، تبارك الله تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هاد الشتيوه وهاد الخيرات اللي صبت. شوفوا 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 تبارك الله. شوفوا يا البنات تبروري يا اختي، تبروري تبارك الله كيطيح. شوفوا البنات جبتكم تشوفوا شوية الماء صبات تبارك الله روات، واخا فات الوقت ديالها مهم ماشي مشكل، بعدا روات الدنيا وكانوا غيوكحوا البيار وداك الشيء والناس مساكن محتاجين الماء. اي والله يصوب وصافي والله يلطف بينا. المهم هانتوما البنات شوفوا هنايا غير شوية الماء، هذا مولف راه كيعمر بزاف، كيعمر في وقت الشتا كيحمل هذا الواد كيعمر بزاف، كيوليو الناس كيصبنوا فيه. كانوا زمان هذا كنصبنوا فيه وداكشي، دابا بنادم راه تقدم شوية كيف ما كتشوفوا معايا. هانتوما هانتوما يلقاو بعدا البقيرات فين يوردو هنايا. البلاصة راه كتكون عامرة في وقت الشتا والله الا. هانتوما البنات هنا راه دايرين النحل، شوفوا شتي دايرين النحل كناخذوا منه العسل. كاين هاد الجريدة هنايا واخا ما معمرينهاش، هادي دايرين فيها النحل هادي شفتوها. هانتوما كاين هاد الشجيرات ديال اللوز كان كينوض فيه اللوز. والله يلطف بينا وصافي. المهم صبات هاد الشتا حيدت هاد الغضب شوية، نتمناو ما يبقاش هاد الغلا وهاد هادشي اللي ولا دابا الغلا بزاف ديال الخضرة وديال، نتمناو يرخف علينا شوية هذا ما تقهر. الجريدة البنات هادي فيها الكرام والرمان والخرشف والشيبه ايوا والخوخ والبرقوق. هانتوما.